السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا الفيديو ديالي ديال اليوم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم كنت خارجه انا وراجلي في الصباح، والمهم كنا غاديين في الطريق. واش غادي نقول لكم، تصادفت واحد المحل، واحد تيندا، واش نقول لكم، كيبيعوا فيه داك الشيء رخيص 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 بزاف، والله العظيم داك الشيء راه ما يمكنش، اقسم بالله ما يمكنش. وانايا مبليه بهذا الشيء اللي غادي نوريكم دابا. عاوتاني راه الا شفتهم وعاد لقيتهم رخاص، عاوتاني ما قديتش نصبر، والله ما قديت، وكيعجبني الحال وحق الله طلع ليا ال moral والله العظيم. كي قلت لكم المهم انا غادي نوريكم هذاك الشيء اللي شريت. خديت الصراحة بزاف ديال الحوايج، ولكن المهم نوريكم هذاك الشيء اللي دابا قدامي. خديت موعنات، اكيد غسلتهم وداك الشيء مع راكم عارفين. خديت موعنات، خديت هاد الطبيصيل هذا، خديت هذا كي كتشوفوا معايا، خديت هاد الطبسيل هذا ديال الدجاج، وهذا حتى هو ديال الدجاج، وهاد الطبسيل هذا. انا في الاخر نقول لكم هادشي، الاخر غادي نقول لكم يعني الثمن ديال هادشي، كل حاجة الثمن ديالها. وهذا عاوتاني حتى هو ديال الدجاج. راكم عارفين ان شاء الله رمضان جاي ان شاء الله، وهذه ضروري خاص المعنات وهذه. يعني حيت انا كل عام كنتقدى، وهادشي غير اللي لقيتو قدامي. اما داكشي اللي كنفكر فيه ان شاء الله باغا نتقدى لرمضان باقي ان شاء الله باذن الله غادي نشارك معكم. وهاد المقيله هادي كي كتشوفوا، راه فازقين، يلا غسلتهم وحطيتهم يتقطروا. خديت هادي وهادي، عرفتو عجبني الحال وحق الله. شكون بحالي ملي كتشري المواعن ولا هادي كتفرح الصراحة ديال الله. وهادي كي كتشوفوا معايا، خديت هاد 3 ديال الكيسان، وهاد الكاس هذا ديال القهوة ولا الحليب كي كتشوفوا معايا كيدير هذا الشكل هذا. كيجي على هذا الشكل، عرفتو زوينين وحق الله. عرفتو انا هادشي تيحمقني الصراحة ديال الله، شي حاجة بزاف ديال الهبال. خديت هادو، وخديت هادي ديال، انا نوريها لكم، ما غسلتهم باقي ما قديتهمش. نجبد داكشي ديالها، اكيد راكم غادي تعرفوها. وحده ديال الزيت، وحده ديال الزيت البلدية، وحده ديال الزيت لوسيور، وحده ديال المليحه، وحده ديال الكمون. عرفتو حمقاتني. وهادو الغطايات ديالهم كتشوفوا معايا، هذا الغطا ديالهم نوريكم من بعد كي كتجي في الشكل. عرفتو انا هادشي راه تيحمقني اقسم بالله. المهم ناري غير سكتو، قبل ما ندخلو لداك المحل قلت لراجلي شوف خليني انا غادي ندخلو، خليني نشري اللي بغيت ما تهضرش، حيت ملي كيشوفني كثرت كيبقى ينكر، كيبقى يهضر. قلت له خليني نشري ناخذ اللي بغيت، جات الفرصة هي لقينا هذا المحل قدامنا وخليني اخويا. وهذه ها كي قلت لكم وحده ديال الملحة وحده ديال الكمون كيجيو هنايا. وحده ديال الزيت البلدية وحده ديال الزيت لوسيور، اكيد راه غسلتهم مزيان. كتشوفوا معايا، كي كتشوفوا معايا كتجي بهذه الطريقة هذه، وراهم ديال الدجاج. اللي كتشوفوا معايا بحال هكا cute واعرين بحال هكا. راني غسلتهم مزيان الصراحه، حكيتهم. ومن بعد خديت هاد الكاسرونه هادي، هادي كتهز بهاد الطريقة هادي. وخديت هاد الكاسرونه هادي كي كتشوفوا، حتى هي راه باقا جديدة والله زوينة، حكيتها مزيان حتى هي. وخديت حتى حاجات اخرين، ولكن ماشي بحال هكا شي حويجات وهادي، ولكن غسلتهم شي حويجات واعرين غسلتهم. ما عندي كي ندير نوريهم لكم، حيت راكم عارفين ضروري خصني نغسلهم، مع ما عرفتش شكون اللي لابسهم ولا هادي. ضروري غسلتهم مزيان بالليخيه والتيد، نيت حكيتهم مزيان، حكيت الماء بالتيد والليخيه. ما انا كان دايرة في الوسواس، ضروري الحاجة الا ما غسلتهاش مزيان ما نقدرش نلبسها وما نقدرش نطيب فيها ولا ناكل فيها الصراحة ديال الله. وكي كتشوفوا معايا خليكم نوريكم واحد الحاجة. كي كتشوفوا معايا هذا كيسخن الدار وهادي، تحطيه بحال هكا في البيت اللي كتنعسي فيه، ولا مشيتي للصاله تكوني جالسة ديريه، عرفتو زوين وخدام. كي كتشوفوا هذا الصراحة ديالنا 5 اورو، ولكن خديناه ب 3 اورو شي حاجة، وبزز ولا ما بغا خديناه ب 3 اورو شي حاجة، باقي خدام الصراحة. يلاه طفيتو دابا خدام، غنسييه معاكم. ها هو كي كتشوفوا معايا، ها هو راه خدام دابا. كتشوفوا هاد النقشه هادي من هنا مين كيطفى ومن هنا مين كيشعل. ها هو فين بدا كيسخن الشو، عرفتو زوين، حمقني انا بعدا والله الا زوين الصراحة. كي قلت لكم بزز باش خلاه لنا ب 3 اورو وشي حاجة، والله والو ما كانش بغا، ولكن المهم زوين كي كتشوفوا معايا الصراحة. اقسم بالله شي بعض المرات كتصادفي شي حوايج رخاص رخاص مرة والله العظيم. ونيت انا كنت عندي المواعن، ولكن راكم عارفين حنا العيالات ما كنتقاداوش، عندنا المواعن خصنا المواعن، عندنا الحوايج خصنا الحوايج، عندنا الماكياج خصنا الماكياج، المهم اي حاجة الصراحة ديال الله. الصراحة حمقوني والله الا حمقوني، يعني كي كتشوفوا معايا كيسان والله الا باقي جداد. ها نتوما غسلتهم بالليخيه والتيد وكل شيء، يعني ولاو نقيين الصراحة، عجبوني انا. كي كتشوفوا خديت 3 اصلا، 3 اللي كانوا بحال هادو خديتهم. وكي كتشوفوا معايا داكشي الاخر اللي خديت والله العظيم الصراحة. كي قلت لكم ضروري شي بعض المرات كتصادفوا شي حوايج رخاص مرة، وبالخصوص هذا والله راه باقي شاعل، راه مزيان الصراحة ديال الله، كيسخن بالصباح وانا دايرة هنايا والله سخن ليا الدار. ايوا هادشي اللي كاين. وكي قلت لكم خديت شي حوايج اخرين ساعة صبنتهم، ما راكم عارفين الريحة وهذه صبنتهم ما قديتش، ومع اليوم الحد وهذه قلت ماشي مشكل، اصلا الحد ضروري كتصبني وهذه وهذه والله. وحيت الصباح قلت لراجلي خرجني شوية، ها فطرنا صافي خرجنا، قلت له بغيت نخرج، قلت له بغيت نخرج فهمتوا. ومع السيمانة كلها كيبقى مسكين خدام وما كنخرج الصراحة ديال الله، وانا ما خداماش جالسة في الدار هاد الساعة. وقلت له عافاك خرجني شوية وهادي، خرجنا نيتو والله الا الخرجه هادي فيها الخير. خرجنا تصادفت هاد المحل هذا ودخلت له، خديت داكشي اللي خصم الله وداكشي اللي عجبني. ومازال ان شاء الله غادي نتقدى رمضان ان شاء الله يا ربي، مازال ان شاء الله نتقدى والمعينات وهادي ان شاء الله نشارك معكم كلشي، حيت انا كل عام كنتقدى، كل عام ضروري خصني المواعن، كل عام كنتقدى الصراحة ديال الله. ما كلشي كنشري، ما كنخلي حتى حاجة، كنشري العطريه، حيت العطريه كي قلت لكم هنايا العطريه والو، zéro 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 البزار، اقسم بالله تخويه كله والو، وكتجي الماكلة باسله ما كيعجبني الصراحة ديال الله. هو راجلي بغيت تديني اخويا نشري العطريه ديال المغرب، واحد التيندا هنايا كيبيعوا عطريه، المهم كيبيعوا كاع داكشي ديال المغرب. وقلت له خويا ديني نتقدى داكشي ديال المغرب ونتهنى مع راساتي، هاد العطريه هادي راه هنا zéro الصراحة ديال الله zéro، ما عنديش معاهم. ايوا هادشي اللي كاين. المهم بغيت نشارك معكم هداكشي حيت فرحانة، بغيت نشارك معكم داكشي اللي خديت والله. ايوا هادشي اللي كاين. المهم انا نسالي معكم الفيديو هنايا بلا ما نطول عليكم. كي قلت لكم بغيت نشارك معكم هذاك الشيء اللي شريت وصافي. يلا نخليكم دابا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله باذن الله. ما تنساونيش بواحد abonné باش ان شاء الله ديما يوصلكم الجديد ديالي، وبواحد commentaire زويون، وبواحد les likes. يلا تهلاو لي فراسكم والسلام عليكم، bye bye.